بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الله والله ربي لا أشرك به شيئا، سبحان الشافي الكافي. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في سمعي، لا إله إلا أنت. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب، وأتوب إليه. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة، إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت.
يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا جار المستجيرين، يا ولي المؤمنين، يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين. سبحان الجبار المتكبر. أنت الله العزيز الحكيم. أنت الله الملك القدوس. أنت الله الحليم الكريم.
أنت الله خالق الخير والشر أنت الله خالق الجنة والنار عالم الغيب والشهادة عالم السر وأخفي أنت الله الكبير المتعال أنت الله خالق كل شيء وإليه يعود كل شيء أنت الله ديان يوم الدين لم تزل ولا تزال أنت الله لا إله إلا أنت الله الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر لا إله إلا أنت الخالق البارئ المصبر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم إن الله على كل شيء قدير لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا وكيل يا كفيل وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان الله وبحمده وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بصري اللهم عافني في سمعي لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम गफ़्फ़ारुज़्ज़ुनूब व सत्तारुल उयूब व अतूबु इलैहि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी वरहमनी अस्तगफिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानर रहमानिर रहीम सुब्हान रब्बिल आलमीन सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिर रब्बि इन्नी लिमा अंज़ल्ता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस अल्लाहुम्मा जअल सलवातिका व बरकातिका व रहमतिका अला सय्यिदिल मुरसलीन व इमामल मुत्तक़ीन व ख़ातमन नबिय्यीन सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक इमामल खैरि व क़ाइदल खैरि व रसूलर रहमा या साहिब कुल्ली गरीब ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल हलीमुल करीम ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल अज़ीज़िल गनिय्य ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम अल्लाहुम्मा फारिजल हम्मि काशिफल गम्मि मुजीब दअवतिल मुद्तर्रीन रहमानद दुनिया वल आखिरह व रहीमहुमा अंत तरहमुनी फरहमनी बिरहमतिन तुगनीनी बिहा अर्रहमति मन सिवाक अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तिलाका बिही व फ़द्दलनी अला कसीरिन मिम्मन ख़लक़ तफ़दीला अल्लाहुम्मा रहमतका अर्जू फ़ला तकिलनी इला नफ़्सी तरफ़त ऐन व अस्लिह ली शअनी कुल्लह ला इलाहा इल्ला अंत अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन अल्लाहुम्मा आजिरनी फ़ी मुसीबती वख़्लुफ़ ली खैरन मिन्हा हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। तमाम दोस्तों से हम गुजारिश करेंगे कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा।